هكذا نبيع ونعاود نولي نحط. Argenté عندك l'argenté وال doré وال noir، les motifs برك يتبدلوا. اللي تحب حاجة ثقيلة نعطيها ثقيل، تحب حاجة كذا كاين. تلقى le choix، تدي ما عندها وين تروح. هضر مع زبائنك الكرام برك، واش تقول لهم؟ السلام عليكم، واش راكم؟ لاباس بخير؟ مرحبا بكم. السلام كاينه بضاعة عليكم. جديدة. لاباس؟ ان شاء الله. لاباس، لاباس. ترقبونا العشوه ان شاء الله في الحلقة تاع العشوه مليحة. ليه العشية؟ ليه العشية؟ يديروا live. يطلب المرة حبات تاع خمسة دوك اللي جبناهم جديد، les couleurs. وين؟ تاع العباية. ها بسم الله ما شاء الله. ها دوك نديها لهم برا. On fait un petit coucou pour ناس قالمه، باش ما تقعدش امانه في رقبتي. ناس قالمه نحبكم بزاف بزاف. الى موديل. فيرساس موديل جديد noir. اجبد البربري، لا صوتيتها كي ما عرفتش الماركة تاعها صوتيتها. فرخ الطاوس الخضراء. مش فرخ الطاوس هذه. Perroquet. ايه، اسمع، قول لي معليش خي، الناس كل طير، كل شيء يطير. اجبد البربري صحيت. هيا قول له، والمشكل تاعو ما يقدرش ينطق كلمة بربري على هذه. قول له، قول لهم. كون في كون في قولي. ها deuxième couleur تاع بربري. نعت لكم انا اللي عجبتني بزاف، دوك تشوفوها من اروع ما يكون. زبائني الكرام، سامحيني مدام، عايشك باش ما نحكيش هذاك. ما تبانيش متهنيه، خوشي لاحق. هاي بيراميد، وهذه la boutique تاعنا من برا. الناس اللي ما يعرفوهاش اللي حابين يجيو مرحبا بهم، تلقاوها هكذا من برا. عندنا منا الذهب، بوتيك جالوز. كيما البارح. هاك في الجزائر هذه ماشي، او دوك ندز لك localisation هذاك، وثم قريب الشرق غرب، او ثم باش بيناتنا. هاي ما لازم كاين 19 ونص، كاين 21 150، كل موديل وسمو.